كسرنا قاعدة الجيش الذي لا يقهر. هذا مش عز وفخار؟ هوية أردنية لازم الشباب يعرفوها. بكرة بصيروا يقولوا لي دبابة ولا كونتينتال. 21/3/1968 كان نصر الكرامة، نصر الأردني اللي انصنع بنفس أردني، اللي الأردنيين ثاني يوم غنوا وقالوا بيرق الوطن رفرف على روس النجامة، يوم الملاقى نعرف كيف نرد الخصامة. هذا إحنا الأردنيين، كتبها الشاعر إبراهيم المبيضين. مساء الخير أحمد، كيفك؟ يا هلا، مساء الورد. يا هلا أحمد، عرفنا عن حالك. أنا اسمي أحمد الكركي، بعمل بمجال الإعلام وبعمل دائما على صناعة محتوى معنية بالهوية الأردنية بكافة أشكالها، سواء كانت أهزوجة، قصيدة، أغنية، تراث محكي، تراث غير مادي، وتفاصيل مختلفة. ممتاز، يا ميت أهلا وسهلا. هلا فيك أحمد، بدي تحكي لي شوي. هلا لاحظنا قبل فترة عن فيديوهاتك إنها عم تاخذ صدى كتير كبير في المجتمع، فبدي تحكي لي شوي عن المحتوى هذا، ليه اخترته، ليه عم تمشي فيه هلا؟ أول شيء أنا بشتغل على فكرة صناعة المحتوى بالسوشيال ميديا، ميدان واسع يوجد عليه متابعين بشكل كبير جدا، ولكن إحنا اليوم كأردنيين ما بتشوف في محتوى بيشبه هذا الشيء. يعني في كثير على رأيهم على السوشيال ميديا، في جوردن وفي أردن. حلو دائما نظهر كل ما هو جميل، لكن الهوية الأردنية هي أرضية تجمع ما بين الجميع، أشياء بتشبهنا، أشياء لها علاقة بهويتنا، بتاريخنا، بتفاصيل لمحافظات ولا قرى ولا أصول ولا أنساب ولا كافة هذه التفاصيل. لذلك أنا بادرت، كل شخص قادر على المبادرة، بادرت بهذا الشيء واخترت فكرة الأغاني من جال، والعمل للانتخابات بجال مثلا، ونحكي عن تفاصيل بالتاريخ من جال آخر. بنزلهم فيديوهات تنزل على هالسوشيال ميديا، والحمد لله لقت يعني صدى، الحمد لله. يعني لو ما هو صداهم كبير اليوم أنا مش عندكم. الحمد لله. بشكركم. أحمد، شو اللي خلاك تلم في هاي القصص التراثية الأردنية؟ أنا ابن بيئة نوعا ما محافظة بهذا الجانب وبتحافظ على التاريخ والإرث، وأنا من عائلة خلفية عسكرية أيضا، فنوعا ما بتسمع هذا المجد والتمجيد للجيش. وبنفس الوقت أنا درست الماجستير بمعهد الإعلام الأردني، وكتبت برسالة الماجستير وعملت على فيلم وثائقي كان عنوانه دور الأهزوج الأردنية في توثيق الموروث الشعبي، أي بما معناه كل عام كل حدث سياسي شو في أغنية، مقولة، قصيدة بتثبت وبتوثق هذا العام. أحمد، بدي تعرف لنا إيش هي الإهزوجة وتحكي لنا شوي من خطابات هاي الإهزوجة. الأهازيج هي الغناء، هي القصائد الشعرية المغناة أو غير مغناة، وأنا بسميها الأوسع تراث غير مادي، شيء غير ملموس، تفاصيل فقط تقدر تتناقلها من الأيقونات البشرية، من الناس، تقعد مع الكبار بالسن، مع من عايش هذه الفترة، مش بس عايشها من ناحية العمر، عايشها وعاش فيها. مرات تسمع تعليقات إنه والله أنا ابن هالمرحلة وما سمعتها، مش ضروري تكون ابن هالمرحلة وخالطتها. بدك تروح لميدان الناس اللي عاشت هاي الفترة ووثقتها، تسمع هاي الأغنية، تسمع هذا التفصيل. التراث الأردني والهوية الأردنية شيء عميق جدا. إحنا على مستوى حالة الطقس، كانوا الأردنيين يقولوا إذا إجت مطر، وكان في سجال ما بين الزيتون وما بين القمح، تعرفي فترة الزيتون والقمح مع بعضهم. صحيح. إذا إجا الصبح أمطار وندى، فإيش يقول الزيتون؟ يقول يلا رياح الندى عند جر المرودة. بدأ هالقمح ولا عمره لا بدأ؟ القمح إيش يقول؟ يقول يلا رياح السموم، لأنه القمح بده حم مشان حصيدة. يقول يلا رياح السموم، قام هالزيتون ولا عمره لا يقوم. فتسمع هذا الكلام عند الكبار بالسن وعند المزارعين، بأنه إذا إجت أمطار هذيك الفترة بعرف إنه موسم الزيتون كويس، بس موسم القمح شوي راح يكون ضعيف. والعكس صحيح. شوفي هذا الوعي، لازم شبابنا
شيابنا الشباب الصغار يعرفوا هذا المحتوى. وأنا ما بقول إنه التاريخ احتكار على أي أحد، أنا بقول لك بادرت. إذا أي أحد عنده رواية أخرى ما في مشكلة يطلع ويحكيها ويقول والله هاي الرواية الأخرى، لكن نترك هالمحتوى بمكانه ونقول والله كنا زمان، لا وما زلنا، وبنفتخر وبنعتز أيضا. نعم صحيح. أحمد، في هالمناسبة بدي تحكي لي مناسبة اللي هي حنا كبار البلد. هالأغنية برضه عملت صدى منيح. حنا كبار البلد حنا كراسيها، هاي أغنية يفتخر فيها الأردنيين وبغنوها بكل مناسبات الفخر والاعتزاز، ولهم الحق في ذلك لأن الأردنيين كافة هم كبار البلد وهم كراسيها. هذه الأغنية سجلت بالإذاعة الأردنية 1972 استنادا لوثائق وزارة الثقافة والإذاعة الأردنية. 1972 كان الأردن بمر في حالة سياسية من دول الجوار، وأيضا وصلت إلى مرحلة أن يكون في دخول إلى الحدود وفي محاولات اغتيال، ومذكرات كثر وكتب كتبت بهذه التفاصيل، وأيضا وزارة الثقافة وثقتها لمن يريد. لما صارت هذه الأحداث الجيش حافظ على المكان، والحمد لله رب العالمين كما هي العادة، الجيش قوي والجيش كبير وقادر على أن يفرض سلطته. فكتب كبير العسكر المشير حابس المجالي أبو سطام وقال حنا كبار البلد حنا كراسيها، وش علمك بالمراجل يا ردي الحيل، وش علمك بالمراجل والمشي بالليل، حنا كبار البلد الجيش. وغنتها سميرة توفيق زي ما غنت كثير من الأغاني اللي إلها قصص، وإن شاء الله بنرويها إن شاء الله. بمناسبة ذكر الجيش بدي أعرف قصيدة زعيم الجيش لبسني الشعار وخذ عمري. هاي قصيدة يعني أعتقد الأردنيين اليوم لازم يرجعوا يسمعوها مرة أخرى. أنا يعني بحكي عن حالي إني سامع قصائد وسامع أغاني. أعتقد أنه أجمل قصيدة كتبت عن الأردن بكافة تفاصيلها كتبها سليمان عويس، وألقاها بمهرجان جرش في بداية التسعينيات وأمام جلالة الملك الحسين، وقال له حبيب الجيش زعيم الجيش لبسني شعار الجيش بس مرة وخذ عمري. كان الأردن والمنطقة ككل بتمر في ظروف سياسية صعبة، وكانت حرب الخليج. الأردن قدم للعراق المينا، قدم تسهيل لدخول التموين، ولكن دول العالم قالت للأردن بنوقف المساعدات إذا بتضلي تدعمي الأموال التموينية للعراق. والأردن أبى أنه يوقف ضد العراق، وخلينا المينا فاتح بكل حاوياته اللي تصل للعراق الغالي عند كل الأردنيين. فكان الرد بأنه صارت حاوياتنا تتفتش في نص البحر وتتأخر، واللي مروا بهالفترة بيقولوا إنه حليب الأطفال انقطع من البلاد، لطحين صرنا إلا من الزراعة يعني ظروف. طبعا غير عن الدينار الأردني كان $3 صار $1.50 من وقتها وهو ثابت، وهي فيها تفاصيل كثيرة. المهم سليمان عويس ألقى هالقصيدة واسمعوها بتفاصيل جميلة. بقول امتطينا صهوة الجوع ومشينا، وكل ما برطع الجوع انتشينا، عرايا ننام ونصبح عرايا، ولا يقول الزمن إن ارتشينا. الله. كلمات بتشبه الأردنيين. بآخر القصيدة بيقول الشرف مولاي الشرف مولاي، ما هي منحة من شاعر ولا منحة من حد، الشرف مولاي للي واقف على الحد. وكلام يحكى بالجيش، كلام يحكى بتفاصيل مهمة جدا. ويقول واللي يدل على أنه بهذه الفترة بيقول شتان بين الجبال من رمل وملح، وشتان بين الجبال من رم ومؤاب، شتان بين اللي ذبح للضيف صحن مجدرة ربى شباب، وبين اللي مواعده هالعلي وعلى العلي ربى ذباب. تحكي بتفاصيل بتجسد هذه الفترة، فترة التسعينيات، الظروف الحصار الصعبة اللي مر فيها العراق والدول المحيطة واللي وقفت معهم زي الأردن. صحيح. أحمد، بدي أسألك إنه إيش هو مدى استحسان أو تقبل المجتمع لأنهم يسمعوا هاي القصص التراثية، أو إنك أنت تعيد طرح هذا المحتوى في الوقت الحالي؟ الهوية حاضرة دائما عند الناس، والهوية الأردنية هوية كبيرة مهمة. اليوم بحاجة من
ينقلها للشباب. الكل بقول لك هذا كلام قديم، كلام وراح. لا، أنا بقول لك يمكن فترة من الفترات قبل فترة صار في ضجة على موضوع المنسف. صحيح. طب ليش إحنا مثلا بأي دولة من العالم بدنا ناكل السوشي بناكله في طريقة الخشب مثلا، ولا بالطريقة اللي بناكلها فيها؟ أو إذا بدي آكل صيني ما بصير آكله في معلقة. طب ليش عند المنسف زعلوا لما قلنا ممنوع تقرب للراس لأنه الراس محمي؟ اليونسكو بيعترف وبقول إنه المنسف هي أكلة أردنية موثقة على الخارطة السياحية العالمية. صحيح. إحنا ما يفلح الأرض غير عجولها. أنا بقول العمر أقشر لولا ثلاث، ولا أقشر ما بهتش فاتي. الأولى جرك للمنسف وتتحزم فوق العباتي، مش بس تجيب المنسف وتلبس العباء وشيخ. هذا الحضور الأردني ننقله للشباب بطريقة سلسة سهلة بسيطة، سوشيال ميديا، فيديو بدقيقة ونص. وأنا بحكي لك يمكن أخطأ 10% هون، أو والله تغيب عن بالي 10% هناك. البحث متاح للجميع، وأنا بحكي دائما إنه حرك هالمية الراكدة، وصل هالفيديو لهالشباب. والحمد لله عم بشوف في ردود فعل كبيرة من كل الأردنيين ودعم الحمد لله. يمكن في عدد بسيط جدا بناقش، وهو شيء صحي. الاختلاف في وجهات النظر شيء مهم، والتاريخ متاح للجميع وكل شخص يراها في زاويته بعيدا عن حرب الزعامات التاريخية. أحمد، في ذكر العادات والتقاليد والدول المجاورة، بدي تحكي لي قصة وين عرام الله. أنا سمعت إنها هاي القصة نوعا ما طريفة يعني. وين عرام الله كانت الإذاعة الأردنية ب59 بتعد فكرة الأغنية الأردنية، وكان حضور لصوت العرب، إذاعة اللي بتصدر من مصر، وكانت شائعات وأخبار مغلطة تبث عن الأردن، ويعني ظروف سياسية صعبة جدا. فالإذاعة الأردنية ظهرت بهذه الفترة وبدك تثبتها عند الناس، فصرنا نبث الأغاني، ناخذ من القرى من المدن ويتم غنائها سواء من سلوى العاص أو من سميرة توفيق أو من مغنيين كثر. 62 صار في الخطة السباعية ل7 سنوات، وكان رئيس الوزراء دولة وصف التل، وجلالة الملك حسين أعلن ب 62 الخطة السباعية. هالخطة السباعية كانت تشمل أشياء كثيرة: الطريق الصحراوي، الصوامع القمح، المينا، يعني تفاصيل الجامعة الأردنية، إيش أعد تفاصيل كثر. وكانت رام الله هي المصيف للأردنيين، جزء من البلد. فبدك تبث أغنية مشان الناس تتشجع وتروح على رام الله اللي هي مصيف الأردنيين، ولا الناس كانت تقول وين عباب الله والفيا مسافر وتغني في أي مكان. لكن لأن أعلنت أنذاك أنه رام الله هي المصيف للأردنيين، فقالوا وين رام الله والفيا مسافر، وين رام الله، مشان الناس تتشجع. وبعد ما راحت رام الله 67 إن شاء الله ربنا يحرر فلسطين والقدس، صرنا نقول أنا من العقبة يا عيوني، من فوق المركب شوفوني. هاي السياحة بالأغنية هي اللي بتعطيك المدلة، وهذا يعني موثق بالإذاعة الأردنية اللي كانت تبث بالأردن وفلسطين، بأنه ما عمرها تغنت وين عرام الله قبل ما تتسجل بالإذاعة الأردنية بهذه الصيغة. الناس بالتراث تقول وين عباب الله. أحمد، ما شاء الله، يعني موسوعة تاريخية تراثية جميلة جدا يعني. بس بلاحظ أنه في الوقت الحالي أو مع التطور اللي بلشنا نعيشه، أنه هذا الإشي ما عم بتلاقيه بين الشباب في هذا الوقت. كيف أو شو الطريقة اللي ممكن أن نحافظ عليها ونعيد إحياء هذا التراث حتى يتناقلوه الشباب في الوقت الحالي فيما بينهم؟ شوفي، فكرة أنه أنا بحب التاريخ هي رغبة. يعني أنا حاب التاريخ، تلاقيني بنزل عند الختياريات، بنزل عند الكبار بالسن، المكتبة الوطنية يعني مخلص أغلب الصور وأغلب الكتب، أرشيف الإذاعة والتلفزيون براجعه كامل، بفكرة إنه بحب أطلع على هاي التفاصيل. وبالإضافة لما عملت الأمور البحثية اليوم كيف تقدمها للناس، بحكي لك السوشيال ميديا سهل علينا كثير. بتقدم هذا المحتوى بصورة لطيفة جميلة سهلة سلسة، بأسلوب سرد الناس تحبه. أنا قادر أحكي في التاريخ وأجيب هالكتاب وأقول لك ينص الكتاب بالصفحة الفلانية، وأنا بعمل إعلامي قادر على هالكلام. لكن أنا الهدف اللي عندي أن يتم إيصال الرسالة للمتلقي، تصل الرسالة ويبحث فيها. أنا ما بحكي لك والله قصتي 100%، لا بالعكس، ابحث ودور، على الأقل
نعرف بأنه في يا شيخ اليوم لما نحكي إحنا عن الأردن بيقول لك والله ما في عنا كلمات، الأغنية الوطنية أغنية ضعيفة. إحنا شو التاريخ تبع البلاد؟ للأسف في عنا خطاب مضاد، سواء كان من حملات خارجية ولا من مغرضين. لذلك إحنا بدنا ردة فعل كمان منا، وهي مبادرة من كل شاب وصبية عنده أي محتوى كان يحكي فيه ويكون متأكد من معلومته ويطلع. ما بقول لك متأكد 100%، يحكي عن تفصيلة بتشبهنا. أنا اليوم بقول لك دوري على مهاها ولا زغرودة أردنية على كل الإنترنت ما بتلاقي. بالمقابل أحمد عويد العبادي كتب كتاب بال73، كتب كتاب مهم، بس اليوم ما راح تلاقيه في المكاتب. يعني بدك تدوري بتلاقيه في مكتبة الوطنية. هذا فيك ترى اللي بيحب يقرأ في كثير من القصائد والأغاني والسجلات تبعت الإذاعة الأردنية، الديسكات القديمة فيها تفاصيل مهمة. لذلك نوصل للناس بأسلوب سهل سلس، دقيقة ونص، وبعدين هم لهم حرية البحث. وبالأخص الأغنية لما الشخص يكون سامعها بمناسبة بحفلة وما يعرف شو تفاصيلها، بصير عنده شغف يعرف إيش القصة. لما يعرف القصة بصير يربطها دائما وبيشعر بفخر وباعتزاز. نحكي بتفاصيل أخرى وإن شاء الله بالفيديوهات القادمة راح أعملها. إحنا لما نقول عن هزاع المجالي مثلا، لما صار تفجير الرئاسة 1960 ويقول ريت المنايا اللي تجي يا سلامة تحوم على الأنذال دار بدار، ويطول عمرك الملك حسين، ويطول عمرك يا حفيظ السلامة يا عز الأهل والجار. غناها عبد موسى على الربابة بطريقة مميزة، وبحكي إن شاء الله تفاصيلها بالفترة اللاحقة. في كثير تفاصيل أردنية نحكي حتى عن العشرينات والثلاثينيات، وثقت هذه الفترات بقصائد بأهازيج والناس اليوم بتغنيها. يا أبو رشيد قلبنا اليوم مجروح، إن شاء الله خلال الفترة القادمة ممكن أحكي فيها. الناس كلها بتغني حلو، الناس اليوم تسأل تقول مين هذا أبو رشيد، يدوروا عليه. المقابلات القادمة إن شاء الله نحكي فيها. صحيح إن شاء الله. أحمد، بمناسبة ذكر طرح الأمثال الشعبية والأغاني الشعبية، كنا دائما نسمع الكبار في العمر بياخذوا نفس وبيحكوا يا علي عليتني وقفت بشكل مبسط. شوفي، البنت عزيزة عند أبوها، والبنت بالأخص إذا كانت بكر ولا وحيدة بكون يعني كمان إلها دلال، غير عن فكرة الدلال في محبة وفي يعني في سند منها. نعم. ففي لها مزايا إضافية عن إخوانها. فيقال بأنه علي كان الابن الوحيد وعنده أخت، فدائما هالأب أب شيخ يقول يا علي حط، يا علي جيب، يا علي ودي، يا علي احصد، يا علي. وفترة كبيرة من العمل والشغل فترة حصيدة، فعلي روح على البيت طلب من أخته تجيب له طلب صغير، يعني كاسة مي ولا غداء ولا شغلة زي هيك. وهي يعني مش فكرة إنه والله لأنها أخته بدها تخدمه، لا، إحنا فكرة إنه الأخ طلب من أخته، كأنها قالت له لا، فقام وضربها. كيف الأب إنه علي يضرب أخته؟ طرده من البيت. فيقول يا علي عليتني وقفيت، خذني معك لا من تخليني، من بعدك وش مقعدي بالبيت، سووا علي دواويني. وإلها قصص أخرى في ناس يسردوها بطريقة مختلفة، لكن هي قصة أردنية، نختلف بالزاوية هاي أو الزاوية هاي، لكن يا علي بتمثل فكرة فخر الأب ببنته. عكس ما كثير مرات بنسمع بقول لك والله الأب معي بيتذكر اسم بنتي. احنا أول كانوا يقولوا يا بنت قومي والعبي أبا تباها بنسبي، الشخص بده يتباهى بنسبه. كانوا يقولوا يعني وشوف ابنية وتجر الثوب تمشي على ناعم الريشة، برضو لها قصة فخمة. يعني البنت والسيدة لها حضور كبير بالتاريخ الأردني، حلو نذكرها، لأنه اليوم الشباب الصغار بفكروا أنه والله من المعيب أني أذكر باسم أختي ولا اسم أمي ولا اسم بنتي، أو صار يقول لك والله يسندوها لحقوق المرأة. لا، هذه بثقافتنا وبهويتنا موجودة. أحمد، في إحدى فيديوهاتك السابقة ذكرت موضوع الجلوة العشائرية، بدنا نعرف إيش هي الجلوة وشوي عن تفاصيل. شوفي، الجلوة العشائرية كانت خلال الفترة الماضية يعني في حملات وطنية بأنه بدل ما هي على الجدة الخامس تصير على دفتر العائلة، لأنه هي متاحة وموجودة وهجرت كثير ناس من بيوتها. الجلوة العشائرية اليوم لما إحنا نقول نطبقها كما كانت سابقا، اليوم في مدارس وفي بيوت وفي عمل، ما عادت كما كانت بيتها الشعر هده وكمل مسير. لذلك سوينا حملة ويمكن قديم شوي يعني ب 2019 نحكي فيها عن الجلوة العشائرية وكيف هي العقاب الجماعي والإصلاح المستحق. وبعدين يعني تبنتها مؤسسات كبرى وسوينا فيها برامج إذاعية بفكرة إنه ليش على الجد الخامس؟
الشبرية على الأول ولا على الثاني ولا على الثالث ولا على الرابع ولا على الخامس. وسويت وقتها فيديوهات بتحكي حتى عن الأول والثاني والثالث بجلي، الرابع بصل راس مجلاه وبدفع مبيت بعير، الخامس بعد وما بمد. وفيها تفاصيل وكل واحدة فيهم وشو معناها. لما نحكي إحنا عن العطوة، عطوة اعتراف وعطوة قص وعطوة خص وثلاثة مسربات مهربات وتفاصيل بالقضاء العشائري مهمة. إن شاء الله ممكن نرجع ننشرها بناحية فيديوهات يعني صغيرة، لكن الجلوة العشائرية الحمد لله اليوم صارت أقل مما هي عليه، لكن هي بحاجة لوعي مجتمعي أكبر ودور للقيادات العشائرية ودور لهذا الحضور الرئيسي اللي يعني تبدأ دائما الجلوة بعطوة أمنية، فهي مباركة أمنية أيضا. يعني أنت لازم يكون في شمولية بأخذ القرار بأنه القضاء العشائري تم إيقافه 1979 أو 76. لليوم بنحكي بالجلوة العشائرية، الناس تاركة بيوتها وتاركة قراها وتاركة أماكنها، فلا إحنا بحاجة إنه يكون في يعني ردة فعل شعبية إنه يا عمي هذا النزيف خلينا نوقفه. وعلى القصائد والأغاني والهوية اللي بتشبه الأردنيين بحب أقول وعبر منصتكم، وهي يمكن قليل من الناس يعرفها الأغنية، إحنا دائما 21/3/1968 كان نصر الكرامة، النصر الأردني اللي انصنع بنفس أردني، اللي الأردنيين ثاني يوم غنوا وقالوا بيرق الوطن رفرف على روس النشامة، يوم الملاقى نعرف كيف نرد الخصامة. هذا إحنا الأردنيين، كتبها الشاعر إبراهيم المبيضين، غنتها سلوى العاص. هاي الكلمات اللي انبثت بالإذاعة الأردنية على مدار 3 أيام بعد الكرامة، ولا اليوم اللي بيفتح التلفزيون ولا بيفتح الإذاعة يوم احتفالنا بالكرامة، كرامة العز، كسرنا قاعدة الجيش الذي لا يقهر. بفترة من الفترات كان الجيش الأردني حاضر وموجود، ولأول مرة بتاريخ إسرائيل تطلب فيها وقف إطلاق النار، وقلنا ما بنوقف إطلاق النار. جلالة الملك حسين الله يرحمه يقول ما توقف إطلاق النار إلا بعد ما تطلع آخر دبابة من الحدود الأردنية. هذا مش عز وفخار، هوية أردنية لازم الشباب يعرفوها. بكرة بصيروا يقولوا لي دبابة ولا كونتينتال. أنا بقول عن القصة، بحكي عن فكرة الرواية، السردية الأردنية، هذه الفسيفساء الكبيرة اللي بنمثلها إحنا كأردنيين بكافة أطيافنا من كل مكان. هذه السردية اللي لازم نعرفها، الهوية الأردنية المهمة. فمثلا لما نسمع بيرق الوطن رفرف نشعر بالنخوة والنشوة الأردنية الكبيرة، هذا الوطن الكبير. يعني لما نقول أسماء القادة، أسماء الضباط اللي نحكى فيها، ولفترات قادمة إن شاء الله بنصير نحكي فيها، لكن أنا مع سرد مثل هذه القصص للناس، للشباب الصغار، لحتى للكبار اللي ما بيعرفوها، ونحط عليها إضاءة. ثقي تماما كل واحد بيشوف هالفيديو، يمكن اللي بيتابعونا إذا إنه صغير بروح بقول لأبوه يابا هي إيش صار في الكرامة؟ شو موضوع الكرامة؟ إيش اللي صار في 68؟ طب كيف الجيش الذي لا يقهر؟ شو كانت الظروف اللي قبليه؟ طب مين اللي وقف هون؟ مين اللي حكى هون؟ بصير في تفصيلة عند الشباب الصغار ما بنسوها. والأغنية ترى لها دور كبير جدا بأنها تكون عالقة في أذهان الناس. نعم صحيح. سؤال أخير قبل ما نختم حلقتنا، على ذكر الفسيفساء، غنت مكادي نحاس أغنية بتحكي يا أخي يقول لأمي لا تقول لأبويا، وجسدوها في صورة الفسيفساء، ممكن إضاءة خفيفة عنها؟ يا أخي يقول لأمي ولا تقول لأبويا، واثنينهم عدوان ناويين علي. هاي الأغنية اللي يعني كمان إلها دور بتبين العادات الاجتماعية عند الناس، كيف البنت يبديها ابن عمها. ترى إذا فتنا أكثر للقصيدة الأغاني ولطبيعة هذيك الحياة، كان إذا واحد غريب بده يخطب بنت من قرية كان يصير في بالنص مبارزة بينها وبين ابن عمها، ولازم يذبحوا للجاهة، وفي تفاصيل كانت موجودة. لذلك كانت تحب واحد بدها تأخذه، هي من منطقة وهو من منطقة، قال هو من دين وهي من دين، ولكن أبوها رفض وقال بده يعطيها لابن عمها لأن البنت يبديها ابن عمها، فبتبكي. لذلك بالأغنية بقول وش هالبكى بهالليل يا بنية سكتي، فبسألها إيش هالبكى؟ قالت له يعني بدي اللي بحبه أبوي رح يحرمني منه، بدي أذبح حالي وأقتل حالي. فأخوها إيش يقولها؟ يقولها بزوجك إياه حتى ولو كان اليوم عرسك، توديها لحبيبها. الأب سمع هالكلام قام عليه وطخه. تقول يا خيي قول لأمي ولا تقول لأبويا، واثنينهم عدوان ناويين علي. جزء آخر لم يوثق، أنا شخصيا ما قرأته،
بقول بيا ولا بيك، ريت الوجع يا زين بيا ولا بيك، بتقول لأخوها لأنه هو السند. بتشوف البنت كيف كانت، يمكن هاي الأردنيين بالسبعينات كانوا يعرفوها، تقول حمدة ومن حر ما جرى لها، تقول وينك يا رداد، رداد اللي يرد الخيل في ساحة الوغى. تفاصيل بعز البنت في أخوها، هاي التفاصيل الاجتماعية الأردنية اللي لازم الشباب والأطفال الصغار والسردية الأردنية تنتشر ما بيناتنا على السوشيال ميديا، على مواقع التواصل الاجتماعي. اللي بيشوف السوشيال ميديا اليوم بالأردن بيقول لك شو هالوضع هذا، هذا بتهاوش مع هذا وهذا بيحكي مع هذا. أنا قاعد بروح بزاوية ومعي كثير ناس يعني نروح بزاوية لا تشبهنا. أحمد، يعني الله يعطيك ألف عافية على فكرة إعادة إحياء التراث والقصص الأردنية اللي كتير مهم إنه شبابنا بهالوقت الحالي يعرفوها ويسمعوا عنها. بدي منك كلمة صغيرة للشباب. يعني أنا من عمرهم بقدرش أقول والله لا أنا قاعد بعمل شيء غريب ولا أنا، لكن الفكرة أني بادرت. أي واحد ببادر بأي شيء راح يلاقي قوة شد عكسي بتشده، ما ترد عليهم. أنت قاعد بتشتغل بمشروع مهم حلو، كل واحد فينا قادر يعمل تفصيلة جميلة للناس، وهذا الأردن لنا جميعا، اللي عجبه واللي ما عجبه. إحنا كأردنيين يجب علينا إن نبين الهوية الأردنية في تفاصيل موجودة جميلة لطيفة، وفكر فيها واحكي. أنت اليوم بتشوف الناس قاعد تتهاوش في الشارع على شماغ وعلى كرة قدم اسأل ليش، اسأل هاي كيف صارت وهاي ليه، مش ليش بسبب فتنة. احنا ما بنذكر، وإذا بتشوفي في أي فيديو كان إلي مستحيل أذكر مين الجهة اللي ضد. أنا بذكر افتخار والاعتزاز في بلدي، وبذكر بالمقابل قصص تراثية إلها ترجعنا للماضي، إلها تعطينا تفاصيل جميلة، تفاصيل لطيفة. فأنا بقول اليوم بادروا بأي شيء كان يشبه الأردنيين. كل واحد في قريته قادر يعمل فيديو عن القرية، قادر يعمل محتوى عن قريته، يحكي لنا قصص من هالقرية من هالمكان واليوم السوشيال ميديا خلى الأردن كلياتها مكان صغير. أنا بقول لك وادي النمل نزل له فيديو واحد من الخليج خلى الأردنيين كلياتهم يتوجهوا عليه، صح ولا لا؟ نعم صحيح. قديش في مناطق اليوم ما حدا فينا بيعرفها، فبادروا للشباب. نعم صحيح. أحمد يعطيك ألف عافية وكثير انبسطنا معك. وأنا أكثر، شكرا لكم. وعن جد يسلموا إيديك، شكرا على المحتوى اللي أنت بتقدمه. يا هلا تشرف. صوت عمان.